من اكثر الفيديوهات اللي راح تستمتعوا فيها معايا. السلام عليكم حبيباتي، نتمنى تكونوا بخير. وش حوالكم وصحتكم؟ عمكم منصور النجار طلع لكم فيديو كامل فيه طاقة ايجابية وحماس تاع تنوضي تخدمي شغلك وتنوضي تخدمي هذاك الخشخاش اللي فوق راسك وتبداي تكتكي كيفاش تخدمي بلاكار، كيفاش تعملي كلشي كلشي كلشي. انا شاركت معكم من طقطقة للسلام عليكم حتى من عند الكنكيري وديتكم باش تشريو معايا المستلزمات اللي نحتاجوهم كامل. شوفوا حالتي كيفاش راني مرمده بنجاره، لكن هذا راهو ولا شيء بالنسبة للفيديو. افضل حاجة تفتخري بيها انك تخدمي هذيك الحاجة بيديك. نعم حبيبتي، وهذا اللي صار معايا. راح تفرجوا معايا في هذا الفيديو كيفاش حنفتخر بنفسي وكيفاش نقدر نفرح روحي ونطلع ال moral لروحي. لكن قبلها وش درت؟ رحت طيبت قهوة. شفتوا هذيك القهوة اللي تطيبيها وتشربيها بكامل حب وبكامل فخر انك درتي انجاز، درتي حاجة لنفسك، درتي حاجة تفرحك، حاجة تطلعي بيها ال moral. هذيك هي القهوة تاع نهار اليوم. جبت هنا قهوة فاميكو، حطيتها في هذاك البغار، حنديرها قهوة مدوزيه الله الله عليها، قهوة ترد الروح بعد تعب، بعد شقاء، بعد كيما نقولوا حنا عرق. تعبت مع هذا البلاكار، يعني الخدمة اللي خدمتها كامل راح اللي شفتوها كامل في هذا الفيديو، يعني راح تزيد منكم النص وراح تزيد مني انا كذلك النص، لانه حاجة خدمتها بكل حب، يعني من قلبي تاع الصح. حاجة فرحتني، حاجة شحال وانا حابة نخدمها، وكل مرة تجيني التعطلات هذيك، لكن الحمد لله بفضل ربي سبحانه اني قدرت نخدمها. وانا من دوري اني نعطيكم هذاك كيما نقولوا حنا هذاك الحماس انكم تنوضوا وتخدموا هذيك الحاجة اللي راكم حابينها. شوفوا النتيجة امامكم، مازال فقط الباب الامامي مازال ما جابليش ال support برك اللي يحكم لي الباب، اما الباقي كلش مخدوم والحمد لله. هنا درت ال machine à laver من تحت. ال étage هذايا راح نخلي لكم ان شاء الله الفيديو المقبل نقول لكم واش راح ندير فيه. اني حطيت فيه فقط هاد الحوايج حتى الفيديو اللي بعده ان شاء الله نوري لكم بكل تفاصيلي، يعني نحط لكم كل شيء كل شيء كل شيء باذن الله. يعني مخصصتها المكان معين هاد البلاصة. ومن الفوق الحمد لله درت شحال من étage نحط فيه ال ravitaillement. شفتي هذيك القهوة كتشربيها بكامل حب، والله هكاك يصير لك. وبدون إطالة نبداو الفيديو تاع نهار اليوم. هنا قلت لكم صورت لكم هكا شوية مقاطع يعني باش تشوفوا فقط البلاكار كيفاه جا، لكن راح نشوفوه في الأخير بحلته النهائية بإذن الله. يبقى غير فقط الباب إنه مازال ما كملتوش. شوفوا رحنا مع بعضنا ال quincaillerie. أول حاجة تحتاجيها هي ال marteau-piqueur، إلا عندك béton armé ولا كيما نقولوا حنا العرس. الا ما عندكش العروس عندك الياجور، هزي chignole عادي. انا هذه الحمراء احسن من اللي عندي انا. علاه؟ لانه هذه قوية، marteau-piqueur كي نحطها في ال béton armé تفوت تخدم لي bien. وهذه الاداة الصفراء اني شريتها مؤخرا، هذه بعد نهار الفيديو هذا بعد شريتها، نقص فيها اللوح. كاينه هذه اكبر منها، يعني تحتاجيها الى تعرفي روحك راح تخدمي بها اللوح. انا شريتها بعد ما عملت البلاكه، لانه عملت خدمة واحدة اخرى، دوك نشاركها معكم ان شاء الله. حوايج اخرين اللي قاعدة نخدم فيهم درك، قلت قبل ما يدخلوا الاولاد يقراو، يعني قاعدة نستغل في هذا الوقت باش نشارك معكم ان شاء الله. يعني حوايج ما شاء الله هادو يعني تحتاجوهم في الدار، اللي تحب تبريكو، اللي تحب تقص الخشب، تحب تقص الحوايج، او مش غير الخشب، تقص لك السيراميك، تقص لك ال faïence، تقص لك كيما نقولوا حنا الرخام، الحديد، اي حاجة. انا يعني في à mon avis يعني في اي بيت لازم تكون فيها الحوايج هذوما. انا واش يعجبوني عند les Américains الحوايج هذو متوفرين، عند تلقاها في كل دار عندهم كراج فيه غير الحوايج هذو. شوفي تحتاجي الكلاب، تحتاجي ال pince، هذو ال ciseaux تاع المنشار هذا الصغير تاع ال scie sauteuse، واحد تاع حديد وواحد تاع خشب. هاد الكلابه وكيما اللي عندي انايا بعد دايما تحتاجيه تخدمي به وكل شيء. كاين les vis، les vis حاجة obligatoire تكون عندك في الدار. المسامر. قاعدة نصور لكم à peu près الحوايج اللي تقدري تحتاجيهم. شوفوا أول حاجة درتها رحت شريت الورقة هذه ال feuille من ال MDF، من عند اللي يبيع الحوايج تاع الخشب. السمك تاعها 1.8. الطول 3 مترات 280 عفوا، وعلى مترة و80 normalement هكاك، هيه على مترة و80. جبت القياسات نتاعي كامل، رسمتهم déjà في ورقة، ومن بعد بديت نطراسي فيهم بالمترة هكا. راني قاعدة نرسم فيهم هنا، جبت قلم الرصاص وراني نكيل كيما راكم قاعدين تشوفوا. ما حاولت على قد ما نقدر انه ما نفزتش ال feuille نتاعي، علاه؟ باش ما نحطش les chutes هكاك. استغليتها تصدقوا استغليت ال feuille هذه لاخر باقيطه فيها، درت منها حتى les étagères الخزانة تاع بنتي، لانه خزانه تاع بنتي شريتها تاع l'importation قبل، فيها جهة فيها les étagères وجهه فيها étage واحد، الاخر شوية يتعلق. درك non زدت فيها les étagères، حطيت فيها قشطه ايوب ويعقوب الله يبارك، ما شاء الله استغليت ال feuille bien comme il faut. ودرك راهي في بالي نزيد نشري واحد اخرى، عن بالي الراجل كيحاوزني، وعن بالي شكون يتستقبلني فيكم كيحاوزني هو ولا غير. نضحك معاكم برك. شوفوا جبت scie sauteuse هذه شريتها من قبل، انا كنت غلطه فيها في المنشار تاعها، كان يفزد لي شوية في اللوح، وليت بديت نطراسي ب la malle. لهنا ردوا بالكم، la malle هذه هي قوية تغلبكم شوية، اللي عندها الصغيرة احسن واحسن، اي تغلبكم شوي، mais تحاولي انت تحكمي فيها، ما تسرعيش فقط، هاي احكمي bien وطراسي، تبعي فقط الخط نتاعك. انا قاعدة نطراسي بها باش من بعد نقدر نقص بكل سهولة. شتو القصان هذو قصيتهم في ايامات كانت الشهيلي وكانت سخانه bien في الدنيا كامل، surtout عندنا في تبسه كانت واش راح نقول لكم الصحراء قاحله، ما عندي ما نقول لكم فيها. هنا رحت الكراج تاع شيخي، عندهم كراج كبير الله يبارك، وتما حطيت فيه قعدت تحت الطرنيت، قاعدة نقول باش ما تضربنيش الشمس، بديت نطراسي ونقص بشوية بشوية بشوية. قصيت les feuilles نتاوعي، انا راني قصيت الزوج الاولين، قاعدة نوريكم. القفه هذيك ديت فيها ال matériel تاعي اللي نقص بيه التريبلات والحوايج. هنا دخلت لداري، شوفوا داري كيفاش عندي بلاصة هذه في مدايرينها لها في l'AADL، شغل ال machine à laver لتحت بلاصتها، والفوق تقعد espace vide. انا واش كانت هذه l'armoire تاع الكوزينة الاولى اللي كانت عندي ونحيتها. قلت وحده نستغلها، كنت وحده مدايرتها في الدوش اللي نحيتها غير مؤخرا، وهذه الثانية حطيتها هنا في البلاكار، علقتها في الحيط وحطيت فيها الحوايج تاع ال bricolage، كيما اللي نستعملوهم هكا تاع chaque jour، ما تورنوفيس، كيما تشوفوا ال marteau، les clés، الكلاب، المنشار، ال rouleau اللي نصبغو بيه، اي حاجة نحتاجوها تاع ال bricolage اي هنا كاينه، فهمتوا؟ وليت انا نحيت انا من بكري وحابة نعدلها، والزوج الكريم كل مرة يتفنن لي، لكن هذه المرة خدمتها وحدي بدون مزيد حتى واحد. واش درت انا بعد ما نحيتها وفرغتها؟ شوفوا جبت ال feuille الاولى وبديت نكيل عليها، لوين نلقى بلاصة تاع التويوات هاني نطراسيهم ونقصهم sur place باش طيح لي سوا سوا. هاكم نشوف انا راني قاعدة نقص فيها والتليفون هوب ويميل وحده، فهمتوا؟ بعد ما ركبت الاولى l'étage الاولاني هذا، لقيت هذوك les ailes ما حبيتش نحيهم، قلت هيا معليش نحط فوقهم برك. وهذو خدمتهم عند ال soudeur، هذو الحدد عطيت القيس لراجلي وراح لل soudeur وقصهم له، خدمهم له، ثقب له كل شيء، و normalement سقامت لي واحد 180,000 190,000 هكا جوايه. خدمت بزاف حدود، من تحت لفوق، انا راني عامله تقدر تقولي 5 ايطاجات ولا 6 تاع ايطاجات نتاع الفوق الماشينه. في الاول ما كنتش راح نديرها فوق الماشينه، ما تلوموش، انا يساحت لي اللصقه، يساحت لي فوق الرخامه اللصقه، راني راح نحيها الرخامه خلاص ونديرها étage، ندير لها étagère ثما. راني هنا بديت اول حاجة طراسيت الحيط نتاعي وبديت نكيل ونثقب بال chignole. جيبي كاس فيه الماء ولا طاس، وكل ما تثقبي وزع على ساعة وخرجي هذيك الماشه ودخليها في الماء البارد. علاه؟ باش الماشه نتاعك ما تكسرلكش. هنا الجهة هذه راهي ياجوره وهذيك ياجوره، واللي من هنا béton armé، ال béton هي اللي تعبك. هنا كي خدمت بتاعي هذه normal في الياجوره يتفوتها لي، بصح في ال béton armé راجلي جاب لي واحدة اخرى، اللي قلت لكم الحمراء الاولى هذيك ما شاء الله عليها تهبل تهبل الله يبارك، جابها من عند جارنا كثر خيره، وقلت نشري وحده كيفها ان شاء الله، لانه داري محسوب كامل béton armé تساعدني في الخدمة في الدار. هنا من الحوايج اللي تساعدك وتحتاجيها في دارك بزاف، تحتاجي ال visseuse. visseuse اشري كيما هذه كراون، اشري من 20 فولت وطلعي، ما تشريش اقل، وما تشريش تاع تريسيتي، وما تشريش هذيك تاع ال chargeur تاع تريسيتي، لانه. كيما نقولوا حنا ما تصلحلكش. اي شريت قبل وحده وفزدت لي، اشري تاع ال batterie خير وخير، خاطرش ال batterie تاعها بعيد شهر تفزد تقدر تشريها، اما كي تكون راكبه فيها ما تقدريش تعدليها. يعني سيا داها عند réparateur يعدلها له، mais ما عدلهاش لحد الان، عنده même pas ما جاتنيش للدار. هاي شوفوا، قاعدة ندير هنا ب les vis و les chevilles، تحتاجيهم les chevilles، هما هذوك اللي الحموره والزروقه اللي كنت ندخل فيهم انا في الحيط. جيبي الطوال باش يحكموا لك البوا وكل شيء، فهمتوا؟ هاي راني قاعدة نخدم étage ب étage، étage ب étage. خدمت ساعة اللي من هنا كامل، وبعد درت ال béton armé. بعد ما ركبتهم كامل نحيت les étagères هذوك كامل كيما راهم وضربتها بالماء باش نحي كامل هذاك التراب والغبره ونخدم على الخدمة نظيفه. جبت هنا حبيبي وعزيزي Super Clean اللي ما نستغناش عليه دركا في داري بتاتا، سواء في الماعن، في الترغوين، في كل شيء، في كل شيء. قلت لكم هنا ساحت لي اللصقه هذيك. اي بديت نحك في هذه البلاصة تاع الماشينه، حتى هي نحيتها. بديت نحك في الحيوط، رغونت الحالة كيما نقولوا. هذا ال tuyau تاع الماشينه، بديت ما نردي نخدم ال bassine، بعد فكرت عندي ال tuyau حدا راسي. اي تمره نوضي خدمي شوية هذاك الخشخاش وخدمي. عندك هذاك ال tuyau اكرمكم الله تاع الطوالات، ما لازمش نقيسوه، ما لازمش نمسوه، بعيد الشر تصرا حاجه، راك على بالك واش راح يصرا، لك كامل في الدار لا قدر الله. هنا راني قاعدة نصور وننظف. بعد ما رجعت الماشينه بديت نحط في les étagères واحدة ورا الثانيه. شوفوا الحيط تاعنا كيفاش جاي احرش ومحفر. انا ما عجبنيش الحيط هكا، كاين اللي يحب يخليه هكا على روحه. انا واش درت؟ رحت بعثت الزوج تاعي، قلت له اشري لي هذاك ال feuille كيما الكرتونه ويتباع نتاع اللوح ب100,000 الورقه. الورقة هذه ها هي، ديت القيس نتاعي وقصيتها وبديت نخدم بها. وعلى فكرة الورقة تاع ال MDF تاوعي شريتها 960,000، العام اللي فات شريتها 750,000، هذا العام 960,000، ما زادت في ال prix تاعها. شوفوا انا كي قصيت، بعد كامل راح نغطيهم ن modifier، ما تخافوش حاجة ما راح تقعد كيما راهي، لانه كامل راح تتغطى. وهنا قلت ندير شغل خزانه صغيرة نحط فيها les produits تاوعي تاع الماشينه ولا اي حاجة نحتاجها نحطها ثم. قصيت لها حتى هي اللوح نتاعها كيما شفتوا المرة الاولى، غير واش تدي القياسات نتاعك. هاي بعد ما قصيت وحطيتها، انا راني حطيتها حطانه، مازلت ما درت لهاش الرجلين، او من بعد نركب لها رجيلات وكل شيء. انا قاعدة نوري لكم فقط، التصوير جاب بالعرض لانه صورت بالتليفون الاخر مش بهذا، ما علاش كيفاش غلطت صورتها هكا كيما نقولوا بالطريقة هذه. هنا راني كل étage كي نخدم نطلع فيه الخن هذاك باش ما يكثرليش في البالكون، لكن فيما بعد راح يتفرغ كامل وراح تتنظم وراح ترجع هايلة. شوفوا هنا بعد ما جوانتيتها بهذاك ال ruban او يتباع عند يبيع مستلزمات النجاره ولا عند ال quincaillerie ولا يبيع حوايج تاع المطابخ. ها هي هذه تلصق يا اما بالسيشوار سخون يا اما بالحديد. ها حطيها فقط وتبداي تدوريها تلصق bien. شتي جهة هذه، انا جهة هذه ثاني درت لها هذيك la colle ومن بعدها غلفت بال papier peint. علاه؟ باش نتحصل، لانه انا حنا الحيط نتاعنا اعوج، دوك نفهمك علاه. عندنا حيط هذا جاي شوية خارج والاخر جاي م décalé ال béton armé، et ben جات بلاصة عوجه وبلاصه كامله. قلت انا باش نغطي هذاك ال défaut وما نبينوش، ايا ندير ال papier peint. في المرة الاولى كنت راح ندير كامل الحيط بال papier peint، بعد خفت ما يكفينيش، وانا هذا ال papier peint اللي خدمت به في الكوزينة العام اللي فات، وليت درت هكا ال partie هذه كيما راكم تشوفوا. نجيب هذيك اللصقه اي دير 20,000 تاع اللوح ولا تاع ال papier peint، قولي له عند ال quincaillerie كاينه الصغيرة وكاينه الكبيره. هذه ب20,000 تاع كيلو. ديري ال papier peint تاعك ومن بعد جيبي كتانه مشمخه وشغل عبزيها برك، اي بالخف تنشف لك، غدوه الصباح تلقايها نشفت وحكمت بلاصتها و bien. لانه راني مشيت حتى في الحيط تاع البالكون درت نص، وان شاء الله راني حابة نكمل الحيط كامل، تسمى تجي دفة كاملة بال papier peint. برك نشاركها معكم ان شاء الله، لانه راح نكمل البالكون كامل ديكوريه باذن الله. جبت دركا السيليكون، جبت السيليكون في الابيض، هاوليكم السيليكون في الابيض راح نجوانتي به كامل الفراغات. علاه السيليكون؟ هذه راهي خلصت لي وليت درت قرعه واحدة اخرى جديدة هذه. السيليكون بعد ما تجوانتي بها راح يخلي لك البلاصة ولا اي بلاصة فيها défaut راح كيما نقولوا حنا يبيسها لك، يجوانتيها لك bien، ما تبانش خلاص هذوك les défauts. شوف هاك الفراغات كامل هذوك كامل دوك يروحوا. هاه شوف، او السيليكون اللي جابه لي هذه الخطرة مليح، علاه؟ لانه ما يحكمش بزاف في اليد وكامل. هاه ما نحتاج لا ما لا والو، راني بصبعي برك قاعدة نفوت فيه. اي normalement عندها raclette spéciale نتاعها، ما عندي، ما نكذبش عليك ما عندي، ما عجزت اني نهبطها. بعد رحت شريت هاد les deux baguettes، ال baguette ب25,000 عند ال quincaillerie، فيها 220 سنتيمتر ولا زوج مترات وعشرين. شريت زوج ودرتهم في الحواشي. ها هي، ومن بعد راح نسبخهم بالفشفاشه البيضاء. شوفوا الفشفاشه هذه تهبل، اي كاينه ماركة واحدة اخرى ما عجبتنيش، انا شريت زوج اخرين بعد هذه ما عجبوني، جايين في شغل في الاصفر مستصفرين ما همش ملاح. هذه بيضاء بيضاء الله يبارك. وليت درتهم هنا فششتهم، اي تنشف بالخفه. حاولي تبعدي شوية ما تقدمي لهاش sur place باش ما تدمع عليكش كيما نقولوا احنا. هذه من النصائح اللي عطاهم لي خويا، ربي يحفظه على كل، لانه هو tôlier، هذه spécialité نتاعو اسمها يصبغ الطوموبيلات ويعدلهم بعد l'accident وكل شيء. هذه هي. بعد ما كملت عدلتهم وعدلت هذاك ال contreplaqué، دورته ساير داير على الحيط، زدت درت قعد لي قلت لكم ال MDF هذاك درتو لصقتو جوانتيتو حطيتو غطيت به ال tuyau هذاك حاشاك تاع كرمكم تاع الصرف الصحي باش ما يقيسليش حتى ولو نقيسو ولا حاجة ما نخافش، فهمتوا؟ هاي هنا بعد ما حطيت هذه، ما تقوليش اي خارجه ولا لا، اني درتها المرة في الحساب الاولاني على حساب الماشينه، لانه كيما قلت لكم الحيط اعوج لي من هيه، وانا من بعد راح ندير لها الباب ان شاء الله. كي ندير الباب راح تجي سوا سوا تجي ميته مع الباب، فهمتوا؟ الباب راه نستنى فيه فقط يجيب لي support ولحد الان ما جابليش. وهذيك هاي ال vanne تاع العين، la vanne هذيك تاع الماشينه، وهذه la prise اني خليت لها البلاصة نتاع وحده تاع الموتور وحده تاع ال machine à laver. وهنا l'étage هذا راح نستعملو في حاجة اخرى تماما، وهنا قلت نحط فيهم ال ravitaillement نتاعي ان شاء الله. كنت عامله خزانه مرة الاولى في البالكون، ومن بعد كي جبت citerne اخرى ضياق عليا البالكون، تسمى ما عادش عندي espace ندور فيه ولا نقعد فيه ولا نتحرك فيه ولا نخدم فيه، تحتمت عليا نحيها. نحيتها حطيتها في بيت الاولاد، دوك نصورها لكم ان شاء الله. وجيت لهنا تسمى قلت نستغل هذا المكان خير ravitaillement احسن لي. شتو الفوق خلاص حطيت حوايج تاع ال quincaillerie ومن بعد نحيتهم، او دوك نحط لهم مكان وحدهم تمام. شوفوا الباكيت هذه لصقتها بالسيليكون، ومن بعد درت لها المسامر، مسمار برك لصقتهم في هذاك ال MDF، غطى كامل les défauts لي بانو، تسمى من بعد ما تبانش خلاص بلي كاين défaut ولا والو والو والو، ترجع باينة باللي مليحة. يعني الخدمة هذه الى تروحي للنجار ما باليش انا شحال من مليون راح يديه فيك، هذه يعني بكل امانه. تقدري انت حبيبتي نعطيك الفكرة ونعطيك الهمه ونعطيك الشجاعة انك تنوضي تخدمي هذيك الحاجة وحدك. انا اللي ما ال matériel هذا او مش ما بين ليلة ونهار درت، راني كل خطره نشري حاجة، كل خطره نشري حاجة، والحمد لله اني بديت ندير هكاك حوايج عندي في الدار. تقدري ما عندكش ال matériel تروحي للنجار يقصلك وروحي ركبيه وحدك، فهمتي؟ بصح ويدي عليك شوية الغرض كي يقصلك، يعني القيس اللي راح يقص لك به اكي تقدري انت تشري به ال machine هذيك ال tronçonneuse ولا اللي تقص هذيك ولا scie sauteuse، فقط تقصيها وتتهنى، فهمتي؟ يعني نعطيك فقط الافكار وانت تستغلي هذيك الكوانه نتاعك في دارك ولا في البالكون. كيما انا درك هذا البالكون البلاصة هذه في البلاكار فرغ لي البالكون، على بالك البالكون درك راني نوقف فيه bien نحس كاين و malgré صغير وكلش، mais تحسي بفراغ، تحسي براحة نفسية. دوك نشاركو معكم ان شاء الله. انا جبت الحوايج تاع ال ravitaillement تاعي، شريت هذا زيت زيتون من جيجل كي كنت مروحة، شريت 3 قراعي، للاسف الشديد لقيته غالية، لقيته غلا، لقيته ب100,000. قلت له مالفا نشري عليك ب65,000، علاه طلع بالسومه هذا؟ قال لي زيت الزيتون تاع تبسه هو المخير، راهم يبعثوا فيه لتونس، ما جابولناش العام اللي فات malheureusement، صحة ويديو فيه لتونس لانه تاع العاتر هو زيت الزيتون تاعنا يفوت لتونس. للاسف الشديد، للاسف الشديد عليها راهم غلاو علينا الشربه كما نقولوا. هذا الغرس تاعي العوله كما نقولوا انا، يا اخي شاركت معك شي 12 كيلو الى ما خانتنيش الذاكرة، ونقيته ودرته وخبيته او قاعد صحيح كما راه. هادو تاع تونس، عصيده الزقوقو، عصيده الفستق، وعصيده البندق. انا كومونديتهم، يعطيها الصحة الاخت اللي جابتهم لي. كنت راح نديرهم بصراحة بالحب وكامل، خفت ما يكفينيش الوقت، وجبت هذا فانواز، كيما نقولوا حنا كريم حليب مكثف محلى. كنت نخدم بنسلي، بما انه دركا ضمن المقاطعة ما نقدرش نخدم به، وتاعنا حنا تاع الجزائر، خدمت بالعام اللي فات موديل تاع الجزائر ما عجبنيش، شغل لحظة وبالسكر برك ما فيهم حتى goût. وليت كومونديت فانواز، قالوا لي مليحة، مازال ما جربتهاش. وهذا ال distributeur، هادو راح نستعملهم في حوايج اخرين، كومونديتهم العام اللي فات من عند ليليان للاواني المنزلية، المحل تاعهم راهو في مسكنه، normalement عندهم التوصيل. كومونديت الكبيرة والصغيرة. وهنا شوفوا كي حطيت ال ravitaillement تاعي. نتمنى يكون عجبكم الفيديو، استناوني في الفيديو المقبل إن شاء الله مع العديد من الأفكار والحيل والتدابير بإذن الله. راني مصورت لكم بزاف حوايج راح تستفادوا منهم، صح صح من لا شيء تخدمي بزاف حوايج، هكا على الأقل نستغلوا هذاك الوقت ونفرحوا ببعضنا، وانت تدي من عندي فكرة وانا ندي من عندك فكرة ولا نصيحة، لما لا. نقول لكم نحبكم بزاف يا حبيباتي، تهلاو في رواحكم، في صحتكم، في أمان الله. إن شاء الله نتلاقاو في ساعة الخير يا رب. دعواتكم لي وربي يحقق لكم لي في بالكم إن شاء الله، وربي يفرحكم، ربي يعطيكم على حساب نيتكم وعلى حساب قلوبكم. صفيوا فقط نيتكم وحبوا لغيركم واش تحبوا لأنفسكم. في أمان الله يا أعز حبيبات، سلام.